الحمد لأهله والصلاة لأهلها. أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث، ومن هجر فوق ثلاث ومات دخل النار. أي أن يترك أخاه كلامه وصاحبه ومشاركه، كما هجر النبي صلى الله عليه وسلم كعب بن مالك حين تخلفوا عن غزوة تبوك 50 يوما، كما أنزل الله تعالى في سورة الأنفال: وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض. ثم بدأ تكلم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: لا تتركوا أخاكم فوق ثلاث،